فلاش تايم وننزل بوش تاني. عاش يا رجاله، الله ينور. تسلم ايديكم. مش صح الحركات اللي احنا قعدنا نعملها دي، خصوصا لو الجو حر يعفر. بسم الله. ان شاء الله نسيبه فلاش تايم شويه كده يتهوى ونكمل. عاش يا وحوش، عاش. الله عليك، الله عليك. الحمد لله متطهر ومتنفض حلو، هتلاقي ان شاء الله الامور تمام يعني. تسلم ايديك.
الكلير كود بقى اللاكر او الورنيش ونرش. ده الكلير كود او اللاكر او الورنيش. عملنا البيز 250 جرام، ربع كيلو، والورنيش تقريبا معانا ربع برضه او اللاكر. فلاش تايم وننزل بوش تاني. بسم الله. تاني طبق طبق.
كده 250 جرام لون و250 جرام ورنيش. عاش يا رجاله، الله ينور، تسلم ايديكم. طبعا مش صح الحركات اللي احنا قعدنا نعملها دي، خصوصا لو الجو حر يعفر معانا الكبوت ويخشنه، ولكن يعني الظروف حكمت كده. تسلم ايديكم. والرذاذ هنا الصنفرة تتلم على القد. تسلم ايديكم يا هوش، تسلم ايديكم يا رجاله. 250 جرام لون و250 جرام ورنيش. عاش يا رجاله. طبعا الكميات دي تختلف سيستم عن سيستم، كل سيستم وليه نظام الصبغه بتاعته وهكذا. تسلم ايديكم يا هوش، صباح الخير. يعني وانصح كمان رأيي في الموضوع ده، يكون معاك 300 جرام ورنيش، تعمل 300 جرام. ليه؟ انا كنت عامل الربع برضو وبجري، يعني بجري بالربع، فتعمل 300 جرام برضك تبقى في اريحية افضل يعني. مجرد رأيي في الموضوع، وبرضك كل الطرق تختلف والأنظمة تختلف في الموضوع ده. تسلم لكم. وفي كبابيت احيانا بتاخد معانا 400 جرام كمان واكتر من كده. ممكن كبوت ياخد معانا نص كيلو لاكر او ورنيش. يكون في احجام وفي الوان بتكون محتاجه انك تديها ورنيش اكتر من لو لوننا 3 كوت مثلا بيحتاج طبقات كلير كتير، انه بياخد بيز تحت كتير وبيد بتاخد مصلب البيز وكلام من ده. تسلم لكم. السلام عليكم. اللي عنده اضافه حوالين الموضوع ده او اي حاجه يسيبها في التعليقات. السلام عليكم.